قرأت لمرة واحدة لكنها لم تنتشر والحمد لله، لأني والآن يعني أستطيع أن أقول أنها تقرأ أمام الإعلام لأول مرة. وقفة مهمة جدا أمام سيدي ومولاي الإمام علي عليه السلام. الضاربة وطايح تحت جدمك أكيد، هذا معذور إن بغض وإن ما بغض. قطعة أنفاس أصابع ذي الفقار، أنت عالي وهو كان بمنخفض، ايش تعتقد مولاي شو يسولف عليك لو تركته من تحت سيفك نهض؟ الضاربة وطايح تحت جدمك أكيد، هذا معذور إن بغض وإن ما بغض. قطعة أنفاس أصابع ذي الفقار، أنت عالي وهو كان بمنخفض، ايش تعتقد مولاي شو يسولف عليك لو تركته ومن تحت سيفك نهض؟ ما يأثر بيه، لا والله محال، انت حبك عن ظهر قلبي انحفظ، انا احبك وانت عز حتى من ابوي، بعتمة الذر عايش وحبك ومض، العشق مر بي ظرف ما عده شوق ومن هواك الساكن بروح اقترض، انا شارط عن نفس الا انت بي، انا شارط عن نفس الا انت بي. الضاربة وطايح تحت جدمك أكيد، هذا معذور إن بغض وإن ما بغض. قطعة أنفاس أصابع ذي الفقار، أنت عالي وهو كان بمنخفض، ايش تعتقد مولاي شي يسولف عليك لو تركته ومن تحت سيفك نهض؟ ما يأثر بي، لا والله محال، أنت حبك عن ظهر قلبي انحفظ، أنا أحبك وأنت عز حتى من أبوي، بعتمة الذر عايش وحبك ومض، العشق مر بي ظرف ما عده شوق ومن هواك الساكن بروح اقترض، أنا شارط عن نفس إلا أنت بي، وكون أموت بحبك من المفترض، هيك أموت وحبك أسباب الوفاة، هاي والله يا علي يريد لها حظ، من تجي أنا شارط عن نفس، أنا شارط عن نفس إلا أنت بي، أنا شارط عن نفس إلا أنت بي، إلا أنت بي، وكون أموت بحبك من المفترض، هيك أموت وحبك أسباب الوفاة، هاي والله يا علي يريد لها حظ، من تجي تخلصني من منكر بديك، من تجي تخلصني من منكر بديك، قابل يقول لك علي شلك غرض، حبك أثمر من زرعته بروحي روحه. أنا شارط عن نفس إلا أنت بي، وكون أموت بحبك من المفترض، هيك أموت وحبك أسباب الوفاة، هاي والله يا علي يريد لها حظ، من تجي تخلصني من منكر بديك، قابل يقول لك علي شلك غرض، حبك أثمر من زرعته بروحي روح، وبي ترهيت على دقات النبض، روحي من الضج أبخرها بهواك، تصفن وألقى الصراع اللي بيها فض، أجمع إنجازاتك ألقاهن حياة، ألقى شمسك خلت الليل التعظ، أنت يا ثورة ندى اللي يقراك أكيد، يلمحيد الهمشك لما انقبض، ما فهمت اسرار عطر احساس ديك، جفن الايتام على ريحتهن غمض، وما طردت لك الطين ولقاك راكع ومن ايدك الخاتم نهض، اش ما يطفونك جمر تمزغ نهار، اش ما يخنقون اسمك الموت اعترض، الحسبوا بالقوه يتحاصر ضواك. الله يسلمك. حبك اثمر من زرعته بروحي روح، وبي ترهيت على دقات النبض، روح من الضج ابخرها بهواك، تصفن والقى الصراع اللي بيها فض، اجمع انجازاتك القاهن حياه، القى شمسك خلت الليل التعظ، انت يا ثوره ندى اللي يقراك اكيد، يلمحيد الهمشك لما انقبض، ما فهمت اسرار عطر احساس ديك، جفن الايتام على ريحتهن غمض، وما طرت تلقى لك الطين ولقاك راكع ومن ايدك الخاتم نهض، اش ما يطفونك جمر تمزغ نهار، اش ما يخنقون اسمك الموت اعترض، الحسبوا بالقوه يتحاصر ضواك، قبال عين سباعهم سيفك عرض، اشتركوا بنفس النتيجه القاتلوك، من ضربتك بالنزال الكل ركض، وراح لك فدوه ابن ود وقصه صار، عود جاك مصمم وعود انتفض، ومرحبا انا اتوقعك ما لحته، راح لك فدوه ابن ود وقصه صار، عود جاك مصمم وعود انتفض، ومرحبا انا اتوقعك ما لحته، لا يجوز شافك جايه وضغطه انخفض. يا امل روحي، يا امل روحي اللي لقيت احلامي بي، يا امل روحي اللي لقيت احلامي بي، يا العقد حبك على ارواح انعرض، قلبي وقع لك عهد لا رجع فيه، ردت اشوفه يوقع لغيرك رفض. السلام عليكم ورحمة الله. الله الله. شكرا لشاعرنا المبدع الجميل إيهاب المالكي، شكرا جزيلا.